الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فيا أيها الأحبة الكرام، ألقي أمام ساداتكم هذه المحاضرة حول التراويح والتهجد. هل التراويح والتهجد نفس الشيء أم الفرق بينهما؟ فنقول التراويح شيء آخر والتهجد شيء آخر، شتان بين هذين العملين. بعض الناس لا يفرقون بينهما ويقولون التراويح والتهجد نفس الشيء، لكن هذا الكلام خاطئ غير واقع، لأن الدلائل كثيرة جدا أن الفرق بين التراويح والتهجد. فأذكر لكم عدة فروق حول هذا الأمر. الفرق الأول: التهجد ثابت بنص القرآن، كما قال جل وعلا: ومن الليل فتهجد به نافلة لك. وأما التراويح ثابتة بنص الحديث لا بنص القرآن، كما ورد في الحديث. قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله تبارك وتعالى فرض صيام رمضان عليكم وسننت لكم قيامه. فثبت أن التهجد ثابت بالقرآن والتراويح ثابتة بالحديث. انتبهوا. الفرق الثاني: التراويح عبادة مختصة في رمضان، وأما التهجد ليس مختص في رمضان، بل يكون في سائر الشهر، بل سائر السنة. وأما التراويح فقط في رمضان، لا تكون غير رمضان. والفرق الثالث: التراويح لها ركعات معينة، ركعات محددة، وهي 20 ركعة. وأما التهجد لا يكون له ركعات معينة، بل لو تريد أن تصلي 4 ركعات، لو تريد أن تصلي 8 ركعات، أي لا يكون له عدد محدد ومعين، بل هذا على كيفك. والفرق الرابع: التهجد وقتها بعد النوم أم بعد الاستراحة ولو قليلة جدا. وأما التراويح هذا يكون بعد العشاء مباشرة، أم لا يكون مباشرة، بل قبل النوم وقبل الاستراحة. والفرق الخامس، وهذا الفرق مهم جدا، ركزوا أنظاركم معي يا أحبائي في الله، يا رعاكم الله، يا بارك الله فيكم. التراويح يقال لها قيام رمضان، وأما التهجد يقال له قيام الليل، أم صلاة قيام الليل. فلذا ننظر إلى جل كتب الأحاديث وكتب الفقه، فنرى كثيرا من المحدثين والأئمة الفقهاء هم فرقوا بين هذين العملين. فكيف؟ عندما بوبوا للتراويح فقد بوب أي باب؟ باب ما جاء في قيام رمضان، باب ما جاء في صيام رمضان، ومثل هذه الأبواب. وأما بالنسبة التهجد هم بوبوا هذا الباب باب صلاة الليل، باب قيام الليل.
وهذا في كتب الأحاديث. هكذا أنتم ترون في جميع الكتب مثل البخاري والمسلم وأبو داود والنسائي وابن ماجه وابن حبان ومصنف ابن أبي شيبة وكتب آخر كذلك. فثبت الفروق كثيرة جدا، لكن ذكرت أمام ساداتكم فقد 5 فروق. فنسأل الله تعالى أن يرزقنا بركات شهر رمضان، وأن يوفقنا لصلاة قيام رمضان.